صباح الخير، صباح الربح الاميمات، صحاباتي المتتبعات ديالي، الاخوات ديالي، صحاباتي، صديقاتي، كلشي فيكم صباح الورد وصباح الياسمين. تصبحوا وتربحوا ان شاء الله. نتمنى لكم تدوزوا نهار بخير وعلى خير، نهار سعيد ملوء بالفرح، بالسرور، بالازدهار، بالرزيق ان شاء الله. توحشتكم، لاباس عليكم، وليداتكم، عائلاتكم، كلشي بخير. نتمنى لكم تكونوا في صحة جيدة وتدخلوا نتوما مستقبلين العام الجديد ان شاء الله مع وليداتكم والدراسة. الله يوفق الجميع. جيت نشكركم بزاف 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 على هذا الفيديو اللي الحمد لله اللي خطاكم عليا، شكر قليل في حقكم ديما كنقول لكم. والحمد لله لاقانا الناس زوينين الحمد لله. تنقول غنسد هذه القناة، ولكن ما كنتفكر الحباب اللي كيسولوا عليا، حباباتي، صحاباتي اللي عندهم قنوات، اللي ما عندهمش، كنوجه لهم تحية خاصة من طنجه للقويره، وتحياتنا لخوتنا الجزائريين، خوا خوا، كاع اللي تتبعني وكاع اللي عنده شي سؤال وعنده شي حاجة، مرحبا والف مرحبا. الاخت علم حنان للوصفات كنوجه لها تحية خاصة، اختي كنشكرك بزاف اللي خطاك عليا. ان شاء الله اختي، ان شاء الله غادي ندير لكم وصفه ديال زيادة في الوزن ان شاء الله. نشوف لك اختي نديرها لك، حتى بنتي انايا ضعيفة وكندير لها واحد الوصفة زوينة دابا نشاركها معاكم ان شاء الله بجهد الله تعالى. ما نطولش عليكم، جيت لكم بواحد الخلطة كنديرها لبشائر، مع بشائر ما شاء الله شعرها زوين، دابا نشاركو معاكم. شعرها جميل جدا، ولكن اختي كيطيح بزاف في بيت النعاس ديالها ديال بشائر، ديما كتلقين مخاد عامرين بالشعر دائما، ويعني شعرها زوين، يعني ما عرفتش شنو هو السبب. يعني انا حاولت، ولكن درت لهاد الوصفة الحمد لله لقات اقبال كبير، يعني اللي كيمنع التساقط، ما كيخليش الشعر يطيح، يعني شحال الاشياء فيه بزاف. المهم انا البنات غادي نجيب واحد الكاسرونه ونرجع معاكم. هانتوما البنات المكونات عندي الزيت تاع الباراشوت تاع الكوك، هذا البنات معروف، يعني هذا الزيت زوين باراشوت ديال الكوكو. عندي المساند الرسمي، عندي سكينجبير الطري، بقيت شاده وكنشوف مشات ليا، وعندي راس تاع الثومه. انا البنات غير وريتكم، انا البنات شديت سكينجبير كيبان سكينجبير اللي قطعته بحال هكا شرائح دوائر بحال هكا. عندي راس تاع الثومه كبيرة البنات بالقشور ديالو قطعته حتى هوايا، شفتوا بحال هكا. شوفوا البنات الصوينيه ديالي كويسة، درت عي ماما انت شويتي كتاشي راه كيحمقني انايا الكويسات الصغيورين. شوفوا البنات الصوانيه غنوريهم بحال هكا، ها نتوما يا لاله ويا لاله على الصوانيه تاع ام البشائر. انا كيحمقني هذا الشيء، يعني كنقول معاك من نكون بحال كنعمر ليا غير انايا لما كنشبعوا البنات كنعمر البريريت ديالي صغيور. وقولي كي جاتكم الصوانيه ولا اللي خطاكم عليا. دابا رجعوا للوصفه. هاد الوصفة البنات كيف ما قلت لكم، ها نتوما غندير هنا على بركة الله الثوم بحال هكا، وكيطول يعني ما نقول لكمش خطير جدا بحال هكا البنات. غندير الزيت بحال هكا. مع دابا المشكلة مع ال clim وداكشي كيجمد هادشي بالبروده ديال ال clim. كمية كثيرة ديال الزيت البنات، يعني في المغرب راه اي زيت تاع الزيت الكوك راه عندك كاين، ماشي بشرط باراشوت بحال هكا البنات. غادي نحطو ما بين 3 دقائق حتى 5 دقائق فوق البوطه ونرجع معكم ان شاء الله. هانتوما البنات شوفوا خليته فوق النار 5 دقائق حتى 3 دقائق. دابا غنشدو غنخليه برد، غادي نديروه في قرعه. بغيتو البنات نتوما سخون تصفيو، بغيتو تخليو، انايا غنخليه بحال هكا. هما القراعي عندي بحال هكا، القراعي هادو غنديرهم في هاد القراعات هادو، في هاد القرعة هادي اللي معقمه بطبيعة الحال، غنديرها في هاد القرعة هادي. شفتوا، نخليه برد البنات ونرجع معكم نطبقوا عليه شعر بشائر. نتوما البنات دابا هو درتو في هاد القرعة. شوفوا انا حيت الزيت البنات عند بالي راه كاين عندي قرعه اخرى، مع ديما كنشري الحطيات لكن ما لقيتش. دابا نتوما البنات غتشدوه. وغتعمروه حتى الفوق. بغيتو تصفوه البنات صفيو، بغيتو تخليوه خليوه. انا ديما كنخليه بحال هكا، ما كنصفاش من حيت هاد الثومه كتطلق مازال، كتخلوه تحت في شي بلاصة ما فيهاش الحرارة وكتحتفظوا به. فما كتبغيو تدخلوا الحمام تدوشوا كدوش عادي، كدهنيه لشعرك صافي، وكتخليه واحد ربع ساعة تقريبا في الشعر، انا كتغسليه. وتابعوا الوصفة وان شاء الله تعجبكم هاد الطريقة. دابا غادي نعيط لبنتي باش ندير نطبقوا لها على شعرها. هانتوما البنات دابا شعر بشائر بنتي كتوجه لكم التحية، راه حشمانه حيت ما بغاش تصور ليا، بس قنعتها بالبزز ماشي بزز ولكن بالخاطر وبزز وكلشي بحال بحال. البنات شعرها هو هذا دابا الحمد لله، قلت ليها التساقط قل، ماشي بحال كي كان مع هاد الوصفة اللي كندير ليها. دابا غنطبقها عليها ان شاء الله. كندهن يديا عادي جدا، كديروا بحال هكا نتوما غاديين كدهني الشعر كامل بحال هكا مع هذاك السكينجبير والثومه بحال هكا. نتوما كديروا بحال هكا وكتعمروا في الشعر بحال هكا. جغجغوا الشعر مزيان، قد ما درتوه قد ما مزيان بحال هكا. المهم البنات كنستمر انا بحال هكا ونرجع معكم. هانتوما البنات دابا هو صايبتو مزيان، خليه واحد ربع ساعة ودخل تغسلو ورجع معكم ان شاء الله. هانتوما البنات دابا درت لها هاد البلاستيك بحال هكا على شعرها، دهنتو لها مزيان البنات كيف ما كتعرفوا، وغتدخل تعوم. ونتمنى الفيديو عجبكم، يكون خفيف ظريف عليكم. ما تنساوش التعليق الزوينة ديالكم وال partage، الله يكثر خيركم باش تكبر القناة ديالي. كنتمنى تشجعوني بكم باش كتعطوني القوة باش كنعاود نحط الفيديوهات. نتمنى الفيديو تا هو يوصل كيف ما وصل ديال الاء، وصل ديال البشائر. وشكرا لكم، الى فيديو اخر ان شاء الله.